لاحظوا معايا الاخوان كيفاش الناس كيحترموا لا الراجلين ولا اللي اصحاب السيارات. دابا داز الضو خضر للراجلين، هما قاطعين احترام، الطوموبيلات كلهم واقفين. راه الضو الاحمر اللي الضو الخضر ديال الراجلين، هذه هي المهمة بعدا. من بعد غادي يولي ها هو تيكليكي تيكلينوتي الخضر باش يقول الناس جربوا قطعوا، وغادي يولي حمر للراجلين، وغادي ها هو ولا حمر. شوفوا كان ولو شي واحد قطع من الراجلين، ها الكار داز، ها الحافلة دازت، ها الطوموبيلات بداو يدوزو نفس العملية من نفس الاتجاه الاخر او هذا الاتجاه. لاحظوا معايا الراجلين كيبغيو يوقفوا. اذا هذه التربية خصها تكون عندنا كذلك، ماشي وقت ندرم اذا كان الضو الاحمر عند الراجلين ويقول لك عندي الحق. اللي عنده الحق اذا كان عنده الضو الاخضر. البلاصة اللي ما فيهاش ال feu rouge bien sûr الراجلين هما الاولوية، ولكن حيت يكون ال bonhomme راه تيبان ليه احمر ونقطع انا وهو احمر ما معقولاش. اذا خذوا هذه بعين الاعتبار. تحية لكم مرة اخرى.